1 تتساوي ال دو ا، جات ال دو ا الجهه الاخرى. يعني هنا الا بغيتي ا كدير ليكسبو، دونك هو ليكسبو ديال واحد، اذا ا هو 1. دونك دابا جاوبنا. دونك لو بوين هنا نقدروا نقولوا قبل في الاول باش ما ندوخوش اون بوز تي هي هذه، تي هي y تساوي اف بريم دو ا فاكتور x موان ا بلس اف دو ا. هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت، معروف خوزيناها هي. نعاود نكتبها هنا y تساوي اف بريم دو ا فاكتور x موان ا بلس اف دو ا، معروفه ليكواسيون دو لا طونجونت هي هذه. دابا ديك لو بوين ديال لا كورب بحال قال لك زعما شمن بوين، خصنا نحددو ا، يعني بحال قال لك حدد لي ا. اذا درنا هاد الخدمه كامله لقينا ا هو ليكسبو، دونك لو بوين دو لا كورب dans lequel t est tangente et نسميه مثلا b، l'abscisse ديالو هو e، و puisque appartient à la courbe donc غيكون f de e f de e c'est-à-dire b donc l'abscisse هو e. حنا قلبنا غير على l'abscisse لوردوني كتلقاه ديريكتومون. إلا عاودتي في f ln de e غتعطيك هنا واحد، إذا غتكون هي طالع الفوق غتولي 1 moins 1 plus 2 moins 1. دونك هاد تكون هو هذا البوان ديال لا كورب اللي كيكون هذا باراليل مع لا طونجون. Maintenant la dernière question. Alors la dernière question D, tracer T ou D ou C dans le même repère. Tracer les deux, les هادشي هذا في نفس الغوبير. هنا ما عطاكش ليشيل، ما عطاكش الوحده شحال، دونك كنقلبوا مزيان في التمرين في ناسيونال راه كيعطوها لنا تقريبا دائما. اذا تراسيو هاد لو غوبير من الأحسن ناخذ شي alors la dernière question D. ناخذ المعلم، ناخذ الجهه هذه لان الجهه ديال موان انفيني ما كايناش، كاينه غير الجهه ديال بلس انفيني. اذا هاد الجهه هذه نبدا من هنا لو بوين او هو هذا، هنا اي، هنا جي، هنا 2، هنا 3، هنا 4، 5، 6، 7، هنا 2، هنا 3، هنا 4 ainsi de suite. دونك هنا 5، هنا 6. اذا هنا كيفاش غنرسمو دابا تي؟ عندنا تي هي هادي، دونك عندنا تي، هنا تي لقينا ليكواسيون ديالها، دونك شي شويه جات صعيبه، جات اف بريم ديال عند موان 1 فوا اكس و كدوز من داك لو بوين y ايكال. المهم خصنا نعوضو في ليكواسيون موان 1 فاكتور اكس موان ديك او فاكتور بلس اف دو او، و دي عندنا هي هادي هي y تتساوي موان 1 موان اكس بلس 2. اذا y ساهله، هاد دي ساهله، ندير بحال هكا واحد الطابلو صغير، هنا اكس هنا y، ندير واحد دو فالور، ناخذ مثلا 0، الا عاودتينا في 0 غتلقى y هي 2، خذ اكس هي 1، الا خديتي اكس هي 1 غتلقى هنا هي 1. اذا كدوز من 1 1 ومن 0 2، 0 في لابسيس 2 في لوردوني، كدوز من هاد لو بوين وكدوز من 1 1، يعني كدوز حتى من هاد لو بوين. هادي هي دي. هادي هي لا دغوات دي. y égale moins x plus 2. بالنسبة للدغوات الأخرى كدوز من هاد لو بوين هذا، ومن إلا خديتي إكس هو 0، واخا إلا خديتي خصنا ليكواسيون ديالها نورمالمون هنا، خصنا ليكواسيون ضروري. ألوغ واخا رسمنا لا دغوات دي، نرسمو لا دغوات باراليل اللي كدوز من هاد لو بوين او اف دو ان، نرسمو باراليل مع دي.
اف دو او هي 2.73 تقريبا هنا، هذه هي او، و اف دو او كنا لقيناها هنا في المعطيات، كنا لقيناها هي او زائد 2 ناقص او، او باغون موان 1 ناقص. هادشي بطبيعة الحال نتوما تستعملو كالكولياتريس. هنا إلا استعملنا كالكولياتريس او موان 1 الوغ موان 1 moins 1 ندوزو لهنا moins plus 2 moins 1. إذا شحال عطينا هادي؟ عطينا ناقص 0.33 دونك تقريبا هنا او لي ماجيلا تقريبا هنا. دونك نديرو حنا في هاد لو بوان هذا، يعني لا كوب كدوز من هاد لو بوان. رسمو هاد الضغط لي باغاليل مع لي كدوز من هاد لو بوان، هذا هو لو بوان ديال لا كوب لي كدوز منو هاد الضغط هذا. نديرو بلا مغاير، هادي هي طونجونط تي كدوز من هاد لو بوان هذا. هذا هو لو بوان لي كنا كنقلبو عليه بي. مانتنون رسمنا هادو لا كوب كدوز من هاد لو بوان. إلا بغينا نرسمو دابا لا كوب، دابا نرسمو لا كوب، خاصنا طابلو دو فارياسيون ضروري. يعني الطابلو دو فارياسيون ضروري نتبعو عليه. دونك إلا شفنا الطابلو دو فارياسيون نبداو نرسمو لا كوب. ألوغ هنا نرسمو بعدا عندي هذا اسامبتوط فيرتيكال. علاش؟ لأن هذا أصلا عندنا هذا الخط هذا وعندنا مول انفيني، ليميتو زيرو هي مول انفيني بلس انفيني. عندنا هذا هو الاسامبتوط وهذا. بالنسبة للبوزيسيون غولاتيف حتى هي نحضروها. البوزيسيون غولاتيف حتى هي غنحتاجها، نديرها حنا معايا هنا. غنحتاج هاد الطابلو هذا الطابلو هذا. كيفاش غادي ندير؟ غادي نبدا نرسم لا كوب. هذا عندي اسامبتوط هذا فيرتيكال، اذا خصني نمدد هاد الادغواط هادي، نمدد هاد الادغواط. هذا اسامبتوط فيرتيكال خصني نزيد نمدد هاد الادغواط. لا كوب غتبدا كرواسونط، غتبدا طالعه بحال هكا كرواسونط، وغتكون تحت هاد الادغواط، وغتطلع حتى لو بوين هاد لو بوين هذا. علاش طلعت انا لو بوين كريتيك ضروري خصنا نرسموه واحد اللي هو اف دو واحد تساوي واحد، وغيدوز من طبيعة الحال واحد النقطة الفا من هنا ما بين زيرو و واحد، وغيدوز واحد بيتا اللي كبر من هنا. نقولو مثلا هادي هي بيتا، إلا غيدوز من الالفا يدوز من البيتا. علاش الفا و بيتا غيدوز منهم؟ لأن لقيناهم هما ليكواسيون، هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون. يعني سوليسيون ديال ليكواسيون اف دي اكس ايكال زيرو، يعني هما لي بوان دانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس. إذا غنبداو نرسمو دابا لا كوب، نتبعو الطابلو ضروري نتبعو الطابلو دو فارياسيون. هنا في زيرو بليس لا ليميت هي المول انفيني، يعني غنبدا من هنا نمشي لزيرو. شوف الترتيب كيفاش خصني ندير. نجي حتى لزيرو، نجي نتبع في هاد لاكس، هذا هو لاكس دي زابسيس، هذا هو لاكس دي زورطوني. نجي في هاد لاكس دي زابسيس حتى نقرب من زيرو، وغنهبط حتى المول انفيني، غنهبط لتحت، نهبط هنا. لا كوب غتبدا طالعه كرواسونط، نقطع من هاد لو بوين ندوز حتى لهاد لو بوين. هنا بعدا عندي عندي اف بريم ديال هي زيرو، يعني خصني نرسم واحد الحاجه هنا باش ننساها، هي طونجونط اوريزونتال. فاش كتكون عندي الديريفيتيف تساوي زيرو دائما كنقولوها كيكون عندي طونجونط اوريزونتال. اذا في هاد لو بوين هذا رسمت طونجونط اوريزونتال، رسمنا طونجونط اوريزونتال، رسمنا لي زاسامبتوط وداكشي ديالنا كامل. اذا دابا نبدا نرسم لا كوب. شنو كيفاش غتكون دايره لا كوب؟ غتكون دايره كرواسون طالعه من هاد لو بوين حتى غدوز من هاد البوين. حنا غنجيبها هنا الا باش تكون طونجونط اوريزونتال، باش ما نغلطش خاصني نجيبها هنا. اذا غندوزها بحال هكا، نجيبها هنا وندوزها نخرجها شي شويه هنا، نرجعها بحال هكا صافي باش تجي طونجونط اوريزونتال، وندوزها من هاد لو بوين وخصها دوز من هاد لو بوين. هنا ماشي بالضروره الفا وبيتا كاين هنا، ماشي بالضروره، المهم الفا كيتقاطع مع لاكس دي زابسيس هنا وكيتقاطع هنا. دابا بقات كرواسون توصل لهاد لو بوين. لاحظوا هادشي غير مهم، هادشي غير طلعت تدوز من هاد لو بوين، طلعت كرواسون تدوز من هاد لو بوين، من بعد رجعت ديت كرواسون تندوز من هاد لو بوين هذا. هبطات ديك كرواسون بحال هكا حتى ندوز يكون طونجونط، يعني يقص في هاد لو بوين بحال هكا، هنا يقيس في هاد لو بوين بحال هكا ونكمل عادي. لاحظوا حتى لا بوزيسيون غولاتيف واخا ما ديتش عليها بزاف كاين لو بوين دانترسيكسيون هنا، لوجيكمون جا داكشي صحاح، وهنا ما غيقطعش غيبقى ديما الفوق. هذا اللي خصني نعرف. هنا لا بوزيسيون غولاتيف نحتاجها صراحه غير في الجهه هادي، ما في الجهه هادي راه باينه كاين لتحت. الا شفتوها هي الدي، هادي هي الدغوات دي اللي بزاق. لا كوب ديما لتحت، هنا كان لتحت، الا كان عندي موان هنا لتحت. الا شتي هنا في هذا الانترفال من 0 حتى 1 لقيناها لتحت، وهنا ولات الفوق. شوف دابا شكون اللي الفوق هكا، لا كوب هي اللي الفوق. هنا نزيد نكمل، نزيد نمدد، وغادي يكون اسامبتوطنا هذا، يعني غادي نزيد نمدد بحال هاد الطريقه هذه، ونزيد نقرب من هذا، نزيد نقرب ليه. ملي كيكون اسامبتوط انا غادي وانا كنقرب ليه.
غادي وانا كنقرب ليه بحال هكا، حتى تقريبا بحال هكا لصق معاه، ولكن مكنلصقاش مكيتقاطعش معاه. غادي انا كنقرب ليه. الوغ هادي هي لا كوب سي اف، هادي هي لا دغوات تي، هادي هي لا دغوات بارون تي، هادي هي لا دغوات دي. لا دغوات دي تي الا بغيت نرسمها رسمت غير النقطه بي، بي راه هي هادي، دونك 2.71 هي هذا. اذا رسمنا لا كوب، رسمنا هاد لي دغوات هادو. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله.